هذا شو سيد راسي؟ والله جارنا ابو محمد الله يجزيه الخير جايب هدايا لكل كفارية الحارة. ابو محمد اسكافي؟ ايه ابو محمد، مو معبي عينك يعني؟ لكن معبي عيني طال عمره، ما اساله قبل ما يتكرم ويجيب هدايا للعالم يدفع credit كامل اول، وحاسب حسابي له محاسبه. والله ما بنعرف، اساله. ايه بساله شو عليه؟ هي اجى ابو محمد. اهلين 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 يا محمد، اهلين بسيد راسي. اهلين يا ابو نجيب. شلونك سيد راسي؟ اهلين. شلون الضيعة واهل الضيعة والمختار بيت حمايي؟ مناح مناح، بيسلموا عليك ومو ناقصهم غير شوفتك. ايه احلى ابو محمد، الله يخلي لنا ابو محمد، دولك اهلين بقرايبي ومن بلدي وسيد راسي. لك منين لوين قرايبي ومن بلدي لك ابو نجيب؟ اسمع ولا السمع، لك شبنا فخري، لك مو حرمتي طلعت من ضيعتها لابو محمد شبنا. اذا هيك الحق معك ابو نجيب. عم حاكيك سيد راسي، انا شروال ما بدي، بدي انباس. شبكوا سيد راسي؟ ليش عم تضحكوا؟ لكو عم نكت ها؟ تكرم ابو نجيب تكرم، ولا يهمك، عامل حسابك. حبيب قلبي، ولا لك ما بدي انباس، والله وكيلك في عندي اواعي خير الله. اعطيني حق الانباس خرج ناشف بيكون احسن، احسن سيد راسي، احسن مصاري. بدكم شيء يا جماعة؟ سلامتك يا محمد. الله يسلمكم، بدي اروح على السوق اجيب شوية اغراض، ما تنسوا موعدنا المساء. لا لا اكيد اكيد. يلا السلام عليكم. الله معه محمد. شو في اليوم المساء؟ هذا ابن بلدك. بدنا نروح اليوم المساء نحضر درس بالجامعة الأموية. درس بالأموية؟ بس إذا بدك منمر لعندك وبناخذك طرينا. لا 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 سيد راسي، لا ما بدي، إن شاء الله تتهنوا. السلام عليكم. يلا يا منى وليا صحن البرغل قوام ورجعي نقي الباقيين. يلا خفوها شوي. لك ديبة ما خلصتي السلطة على عيوني. لا تهيكلي هم معلمتي، صرنا خالصين. عالشجر والشجر مالان فلوس، خبي ايدك يا منيحة ويا عروس. وقعت عليكي. شو بدك مني هلا؟ بدي تجيبي لي قطايف. نعم شو بتاكلي هلا؟ جبت لك تفاحة وقبل منها شكرية جابت لك موزة. بس خلص ما عاد بدي. لا رح اجيب لك، بس بدي لعبك لعبة، إذا طلعت عليك القرعة بدك ترقصي. موافقة. ولك شبكم ما خلصتوا تنقاية؟ يلا يلا. يلا رح ارقص، شبكم غنوا. ما بنعرف. أنا بعرف. غني لي. يلا ردوا وراي. قام الديب لا يرقص، عبى البيت غبار غبار. قام الديب لا يرقص، عبى البيت غبار غبار. قلتي يا درسانة. تتقطع يا فردوس إلهي، لك محسبة حالك صغيرة، عوض ما تجي تساعدينا ولي على عيونك خلص.